عمرك سألت نفسك الحكام والزعماء الكبار بياكلوا ايه؟ يا ترى بياكلوا زي الناس العاديين؟ صحيح حياتهم مليانة أسرار وحكايات، بس أكتر حاجة بتلفت النظر عاداتهم الغريبة مع الأكل. في اللي كان بياكل أكلات بسيطة جدا زي الفول والجبنة، وفي اللي كان بيطلب أكلات عجيب زي زعانف سمك القرش أو يرقات النحل. لو عايز تعرف أغرب وأشهر الأكلات المفضلة عند حكام وزعماء العالم، خليك متابع معانا الفيديو ده للآخر. نبدأ من مصر. الملك فاروق كان مشهور إنه بيحب الأكل جدا، وأكتر أكلة كان بيعشقها الحمام المحشي، وده كان الطبق الأساسي في حفلاته ورحلاته. بعده بسنين جه الرئيس جمال عبد الناصر، وده كان بسيط جدا في أكله، كان بيحب الجبنة القريش مع عيش بلدي، وده اللي كان بيفضل ياكله كل يوم. أما الرئيس أنور السادات فكان ميال للأكل الصحي والمسلوق، لكن كان عنده نقطة ضعف للفطير الفلاحي والقشطة والعسل. والرئيس عبد الفتاح السيسي بيحب الأكل الشعبي زي الفول والبيض المسلوق والبرتقال على الفطار، وغدا بسيط غالبا جبنة وعيش. وكمان معروف إنه مش بيحب يشرب شاي أو قهوة. وبالنسبة للعالم العربي فمعمر القذافي الزعيم الليبي كان مشهور بعشقه للبن النوى، لدرجة إنه كان بيسبب له مشاكل في معدته من كتر ما بيشربه. وكمان كان بيحب السمك والكسكسي ولحمة الجمال. أما صدام حسين فكان مهووس بفكرة إن الأكل يكون طازة، لدرجة إن كان عنده صيادين مخصوص علشان يجيبوا له سمك يوم بيوم. وكان بيعشق الشوكولاتة الباونتي، ولما اتقبض عليه الأمريكان لقوا في مخبأه علبة نصها خلصان. تعالوا بقى نلف لفة حوالين العالم ونشوف أغرب أكلات الزعماء. ستالين زعيم الاتحاد السوفيتي كان غريب الأطوار، كان بيحب يقعد على السفرة وسط موسيقى ورقص ويجبر اللي حواليه يغنوا ويرقصوا. كان أكتر حاجة بيحبها الطيور المطهية، ومعاها مشروب معمول من البندق والكزبرة. وفي كوريا الشمالية الزعيم كيم كونغ إيل كان ليه ذوق عجيب، كان بيحب شوربة معمولة من زعانف سمك القرش. أما في أوغندا الحاكم عيدي أمان دادا فده يعتبر أغربهم كلهم، كان بيشرب عصير برتقال بكميات ضخمة، وفي حفلاته كان بيقدم للضيوف أكلات مقززة زي الجراد المقلي ويرقات النحل علشان يضايقهم. أما الرئيس الفرنسي السابق نيكولا ساركوزي كان عاشق للشوكولاته والزبادي، والرئيس فرانسو أولاند كان عايش على نظام تقشف شديد لدرجه ان الكافيار بطل يدخله القصر. اما الملكه اليزابيث فكانت سفرتها دايما فيها خضار طازه واكل بريطاني تقليدي. وبالنسبه لفلاديمير بوتين رئيس روسيا بيحب الايس كريم جدا، خصوصا اللي فيه فستق وشوكولاته وفانيليا، وكان بيشتريه من محل شهير في موسكو. اما باراك اوباما رئيس امريكا السابق فكان بيعشق البرجر والسوشي والاكل الياباني، وكان ممكن ينزل مطعم في واشنطن من غير مراسم رسميه علشان ياكل برجر مع اسرته. كل الحكايات دي بتبين قد ايه شخصيات الحكام والزعماء مختلفة، وكل واحد لطبعه وأكلته المفضلة اللي بتكشف جزء من شخصيته، من البساطة في أكل ناصر والسيسي لحد غرابة القذافي وكيم كونغ إيل.